هل سبق أن دخلت مكاناً فيه تجمع أصدقاء أو اجتماع عمل وشعرت كأنك غير مرئي تماماً؟ تتحدث ولا أحد يستمع، تمزح ولا أحد يضحك، تغيب ولا أحد يسأل عنك. على الرغم من أنك تحاول أن تكون شخصاً محترماً، تقدم المساعدة للآخرين وتضحي براحتك لتلبي احتياجات من حولك، تشعر في النهاية أن كل هذا بلا جدوى، وكأن تأثيرك معدوم وقيمتك غير ملموسة. إذا كنت تعتقد أن المشكلة تكمن في سوء الحظ أو أن الآخرين سيئون، يؤسفني أن أخبرك أن المشكلة غالباً ليست فيهم، بل فيك أنت. هناك تصرفات يومية نقوم بها بنية حسنة أو بدافع العشم والطيبة الزائدة، لكنها للأسف تقلل من هيبتنا أمام الناس دون أن ندرك ذلك. هذه التصرفات تمنح الآخرين الضوء الأخضر ليتعاملوا معنا باستخفاف، وكأن وجودنا أمر مفروغ منه. ولذلك، إذا كنت تشعر بهذا النوع من التهميش، فقد حان الوقت لإجراء تغييرات حقيقية وجذرية. أول مشكلة شائعة وهي خطيرة للغاية هي كثرة الاعتذارات غير الضرورية. البعض يتحول إلى آلة اعتذارات متحركة، حيث يعتذر عن كل شيء بغض النظر عن حجم الخطأ أو حتى وجوده. تخيل أنك في المترو وأحدهم داس على قدمك، فتقول له أنا آسف، أو حين يقدم لك الجرسون طعاماً غير مطابق لطلبك، فتعتذر بدل أن تطلب تغييره بصورة طبيعية. وحتى عندما تسأل مديرك عن أمر يتعلق بعملك الأساسي، تقول آسف على الإزعاج. لماذا كل هذا؟ أنت لم تخطئ، فلماذا الاعتذار؟ علم النفس يوضح أن الشخص المفرط في الاعتذار دون داع يحمل داخله شعوراً بأنه عبء على الآخرين، وكأنه يعتذر لهم فقط لأنه موجود ويتنفس نفس الهواء معهم. كلمة آسف كلمة قوية وثمينة، تظهر نضج صاحبها إذا قيلت في موقف يستحق، لكنها تفقد معناها وقيمتها عندما تستخدم بشكل مبالغ فيه وفي غير موضعها. بدلاً من الاعتذار عن تأخرك في موعد بسبب الزحام وأنت مذعور وكأنك ارتكبت جريمة، عبر بطريقة تظهر الاحترام لك وللطرف الآخر، مثل أشكرك لصبرك وانتظاري. ثاني مشكلة هي متلازمة اللطف الزائد أو إرضاء الناس، حيث تجبر نفسك على تلبية مطالب الجميع مهما كانت الظروف الشخصية لديك. تأتي إلى المنزل منهكاً بعد يوم عمل طويل، وبدلاً من الاسترخاء تجد صديقك يطلب منك الخروج معه لمشوار غير ضروري، فتوافق حتى لا يشعر بالإحباط. مديرك يطلب منك إنجاز أعمال إضافية ليست مسؤوليتك، فأنت تقبل لتحافظ على صولتك كموظف مثالي. النتيجة ضغط نفسي مستمر وجهد مستنزف لا يقدر من أحد. قانون العرض والطلب ينطبق ليس فقط على الأسواق بل على العلاقات البشرية أيضاً. إذا كنت دائماً متاحاً للجميع، سيعتبرونك أمراً مضموناً ولن يعطوك قيمة حقيقية. لذا عليك التدرب على قول لا، فهي كلمة تعيد ترتيب علاقتك مع الآخرون وتظهر احترامك لنفسك. ثالث خطأ كبير يقلل من احترام الآخرين لك هو الأوفر شيرينج أو مشاركة التفاصيل الشخصية بصورة غير ضرورية. سواء كنت تتحدث مع شخص قابلته لتوك أو مع زملاء في جلسة عابرة، تجد نفسك تعرض حياتك بكل تفاصيلها: الصراعات الزوجية، الأزمات المالية، النتائج السلبية لأخطائك الشخصية. هذه الصراحة المفرطة تبدو كأنها محاولة للحصول على دعم أو احتواء من الآخرين، لكنها تجعلك شخصاً ضعيفاً وساذجاً في نظرهم. الغموض يضيف جاذبية للشخصية ويزيد احترام الناس لك. لا تتحدث عن أحلامك وأهدافك وحتى مشاكلك الشخصية أمام الجميع. اجعل جزءاً من حياتك خاصاً ومغلقاً عن الآخرين، فهذا يبقيهم فضوليين تجاهك بدلاً من استسهالك. وأخيراً، التعلق العاطفي المفرط بالأشخاص الذين قرروا الانسحاب من حياتك هو مدمر لكل أشكال الكرامة والهيبة. إذا بدأت تشعر ببرود شخص تجاهك وتجاهل واضح، فلا تطارده بالأسئلة والرسائل ولا تتمسك به بجنون.